Hey guys، اخيرا رجعت اسوي vlogs مرة ثانية. اليوم طالعة مع اختي وصحباتها ورايحين اول اشي على المول، بدنا ناكل ونتمشى شوي، بعدين بدنا نروح نلعب بولينج. اتوقع فان شاء الله يكون اليوم حلو. صراحة المكان كثير زحمة ومليان ناس عشان هذا اخر weekend قبل بداية الدراسة مرة ثانية، فاتوقع رح يكون كثير زحمة، بس مو مشكلة، اهم اشي ان شاء الله يكون اليوم جميل ونستمتع فيه. Okay so احنا خلصنا اكل وليت اتوقع بدنا نروح نلعب بولينج. طيب رايحين؟ ما بعرف وين رايحين. Okay ماشي، لسه ما قررنا. تخيلوا رحت بدي ارجع قميص لزارا، لقيت الطابور واصل لاخر العالم، مو طبيعي قديش كان الطابور. فانا حكيت مستحيل استنى، فطلعت من المحل لانه هون احسن شيء انه في خدمة انكم اذا بدكم ترجعوا شيء بتقدروا تبعتوه بالبريد وما بتدفعوا عليه كمان فلوس، وهذا احسن شيء. فيعني وفر علي كل الوقت اني استنى وارجع. ولقيت احنا وصلنا للبولينج، خليني اورجيكم المكان. تخيلوا المكان كتير زحمة، وحكوا لنا تقريبا لازم نستنى من نص ساعة لساعة إلا ربع، وأخيرا إجا دورنا، إلا أكثر من ساعة إلا ربع وإحنا قاعدين نستنى دورنا. يا الله كتير المكان زحمة مو طبيعي. يلا يا نيال، يلا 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 يلا. Oh my God, yay! عاد بتدخليها هلقيت. يلا Bye guys. Don't forget to subscribe, like, share. Bye. Bye. Subscribe, like, share. Today was so much fun. Bye. Hope you enjoyed the video. Yay! Bye. Bye bye. How many bye do we have, guys? Bye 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 bye. Adios. وبهيك بنكون خلصنا. صراحة تخيلوا أنا أول مرة أجرب ألعب بولينج ودخلت مرتين strike، يعني انتوا متخيلين دخلت مرتين strike؟ يعني إني وقعتهم كلياتهم ضربة واحدة، وقعت كل هدول الأشياء اللي واقفة ما بعرف شو اسمها مرة واحدة. صراحة جميلة اللعبة، وإن شاء الله يعني خلص بدي أعيدها مرة ثانية لأنه كانت هاي أول مرة أجربها. صراحة ما فكرت إنها هالقد ممتعة عن جد. فالحمد لله انبسطت كمان مع البنات، وبنكون هيك وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوا تعملوا لي like و share و subscribe، وكمان تضيفوني على الانستغرام تبعي إذا أنتم مش ضايفيني عليه. أشوفكم بفيديوهات ثانية إن شاء الله. Bye bye.